انت بكيزه، انت بكيزه، انت زغلول، انت زغلول. شاهدونا في مطبخ بكيزه وزغلول مع نورهان ورحاب. يا ترى مين معانا النهارده يا نورهان؟ معانا النهارده صاحب الطله البهيه محمود الليثي. عارف ان انت يا نوره هتعملي لنا اكل عظيم. سمكيه مقليه فظيعه. فطبعا اللي هتقول فظيعه في اكل معرفش ليه. بتشكر في الاكل دايما. بما انك بقى في برنامج طبخ، كلمني كده عن نفس المدام. كوكي شاطر. نسمع منه اغنيه حلوه طبعا. الله. احنا والمشاهدين هنموت نسمع منك اغنيه موال حلو كده. عينيا. الافراح الشعبيه هي اللي عملت النجم محمود الليثي. مش قادر اقول لك الريحه قلبه الاستديو. ما بطرخها كان ايه ايدي وحياتك والله مش تتكلم نفسها فيها. حلوه انت يعني خلاص كنا فركشنا من بدري. الله فاكر الف ليله 86 والفوازير الجميله. موقف كوميدي حصل لك وانت في فرح شعبي. هو جه ازاي؟ ودى الصوت في القاع الغلط حصري.